بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. حياكم الله أيها الأحبة الكرام على مائدة القرآن وفي طاعة الرحمن سبحانه جل وعلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، ويسر لنا طريق العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وافتح لنا أبواب رحمتك، وانشر علينا من واسع حكمتك، وعلمنا ما لا نعلم فإنك تعلم ما لا نعلم، وإنك أنت علام الغيوب يا رب العالمين. وبعد أيها الأحبة الكرام، نتابع التجويد برواية ورش عن الإمام نافع، وهذا الدرس بعنوان أحكام ميم الجمع. أحكام ميم الجمع، ممكن نقول أحكام ميم الجمع أو أحكام ميم الجمع، كلاهما صحيح. أما هنا أظن التشكيل في الكتاب، يعني لما نقول أحكام ميم هذا غير صحيح، لأن طبعا أحكام ميم هذا مضاف إليه. طيب، تعريف ميم الجمع أيها الأحبة: هي الميم الزائدة عن حروف الكلمة الدالة على جمع الذكور حقيقة أو تنزيلا، وهي التي تكون في آخر الكلمة، في مثل أنتم، عليكم، عليهم. يبقى من تاني شرح التعريف. تعريف الميم، ميم الجمع هي الميم الزائدة عن حروف الكلمة، يعني زائدة عن بنية الكلمة. لو احنا شلناها من الكلمة مش هيأثر فيها حاجة، زي مثلا كلمات عليكم، لو شلنا الميم دي هتبقى عليك، يبقى الكلمة ايه؟ يبقى المعنى كما هو. الدالة على جمع الذكور حقيقة، يعني مذكر على الحقيقة، أو تنزيلا، يعني أظن والله أعلم يعامل معاملة المذكر، وفي الحقيقة مثلا غير مذكر. وهي التي تكون في آخر الكلمة، يعني لازم أن تيجي في آخر الكلمة. ميم الجمع ما تجيش في بداية الكلمة أو نص الكلمة، وإنما هي في نهاية الكلمة، مثل هذه الكلمات: أنتم، عليكم، عليهم، هكذا. تنبيه: رقم 1: لابد أن يقع قبل ميم الجمع حرف من الحروف الأربعة التي تجمعها كلمة أهتك، يعني الهمزة والهاء والتاء والكاف. يعني العلماء تتبعوا ميم الجمع وجدوها أنها لا تأتي إلا بعد هذه الحروف، إما همزة أو هاء أو تاء أو كاف. ثانيا: يتعلق حكم ميم الجمع بما يقع بعدها. يتعلق حكم ميم الجمع بما يقع، يعني ملهاش دعوة باللي قبلها خالص. هي فعلا بتيجي بعد الحروف ديت، الهمزة والهاء والتاء والكاف، لكن لا علاقة لها بما يأتي قبله. وإنما يعني حكم ميم الجمع متى نصل الميم ومتى نسكن الميم، إنما بما يأتي بعدها، كما سيأتي معنا في الأمثلة إن شاء الله. طيب، حالات ميم الجمع: كهذه الميم. هذه الميم أيها الأحبة تسكن دائما إلا في 4 حالات، يعني دايما الميم سكنة ما عدا 4 حالات فقط تأتي معنا. الحالة الأولى: إن وليتها همزة قطعية، يعني جاء بعدها همزة قطع، ضمت ومدت طولا، أي أن توصل بواو لفظا مع المد 6 حركات، يعني الإشباع 6 حركات. ولهذا ضبط المصحف المطبوع برواية ورش بوضع واو صغيرة فوقها علامة المد. هتلاقي في المصحف بتاعك اللي هو برواية ورش مش برواية حفص، هتلاقي كده ايه؟ في واو صغيرة فوق الميم. مثال زي كلمة ايه؟ ليبلوكم، ميم هي صغيرة، أيكم، أيكم أحسن عملا، هكذا. بس خلي بالك أيكم عشان بعدها همزة قاطع، يبقى في هذه الحالة ايه؟ بنمد الميم، وتعامل معاملة المد المنفصل، يعني ورش له الإشباع في المد المنفصل والمتصل، كما سيأتي معنا في باب المدود إن شاء الله 6 حركات. يبقى في هذه الحالة أيكم أحسن عملا، هكذا. الحالة الثانية: إن وليتها ميم أدغمت فيها، مثال لهم ما يشاءون. طبعا في أحكام الميم الساكنة هذا اسمه إدغام مثلين صغير، وسمي إدغاما صغيرا يا فتى. الحالة الثالثة: إن وليتها ساكن حركت، يعني جاء بعدها حرف ساكن حركت بالضم، مثلا هم المفلحون. طبعا سبق أنه وقلت أنه إذا التقى الساكنان يتم التخلص من الساكن الأول بتغيير الحركة. في هذه الحالة بيتم التخلص من الساكن الأول هذا هم بتغيير الحركة بالضم، يبقى هم المفلحون. فين الساكن الثاني؟ هذه اللام، هم المفلحون، يبقى بنحرك الميم بالضم. الحالة الرابعة: إن وليها ضمير متصل ضمت وأشبعت، مثال زي إيه؟ يسألكموها، هكذا ضمت وأشبعت كما في هذه الحال.
طيب نعيد الدرس كله تاني. أحكام ميم الجمع أو أحكام ميم الجمع، تعريفها: هي الميم الزائدة عن حروف الكلمة الدالة على جمع الذكور حقيقة أو تنزيل، وهي التي تكون في آخر الكلمة في مثل أنتم، عليكم، عليهم. تنبيه: أولا لابد أن يقع قبل ميم الجمع حرف من الحروف الأربعة التي تجمعها كلمة أهتك، الهمزة والهاء والتاء والكاف. ثانيا يتعلق حكم ميم الجمع بما يقع بعدها. حالات ميم الجمع، يعني هذه الميم تسكن دائما إلا في 4 حالات. إيه الأربع حالات؟ رقم 1: إن وليتها همزة قطعية، يعني جاء بعدها همزة قطع، ضمت ومدت طولا، أي أن توصل بواو لفظا مع المد 6 حركات، ولهذا ضبط المصحف المطبوع برواية ورش بوضع واو صغيرة فوقها علامة المد. مثال: ليبلوكم أيكم أحسن عملا. خلي بالك، ليبلوكم على حسب إذا جاء بعد همزة قطع يعني. ثانيا: إن وليتها ميم، يعني جاء بعدها ميم في الكلمة الثانية أدغمت فيها، مثال: لهم ما يشاءون. وخلي بالك في حالة الإدغام بتكون الميم ما عليهاش حاجة في المصحف، عارية من الحركة، والميم اللي بعدها مشدد، إدغام مثلين صغير. ثالثا: إن وليتها ساكن حركت بالضم، مثال: هم المفلحون، يتم التخلص من الساكن الأول بحركة الضم. رابعا: إن وليها ضمير متصل ضمت وأشبعت، مثال: إن يسألكموها، هكذا. فهذه أيها الأحبة هي حالات ميم الجمع، وهذه أحكام ميم الجمع. نقرأ الدرس إن شاء الله مرارا وتكرارا. وسؤال الدرس: عرف ميم الجمع، ومتى نمد ميم الجمع. خلي بالك الشاطبي يقول ومن قبل همز القطع صلها لورشهم، يعني ما بيجي بعدها همزة قطع. طيب السؤال: عرف ميم الجمع، وما هي حالات ميم الجمع، أو متى يكون يأتي المد في ميم الجمع، بنمدها إمتى ونسكنها إمتى. نكتب إن شاء الله هذه الإجابة، وانتظروا إن شاء الله الاختبار، سيكون يوم 30 في الشهر إن شاء الله لما تم دراسته خلال هذا الشهر إن شاء الله تبارك وتعالى. ومع الشهر الجديد نأخذ الجزء الثاني من هذه الدورة المباركة إن شاء الله تبارك وتعالى. وبالنسبة لمن يسأل عن التهجي برواية ورش، هذا سيكون بعد انتهاء هذه الدورة المباركة إن شاء الله تبارك وتعالى. هذا والحمد لله رب العالمين.